تفضلي. مالي جاي فوت، البيسو تعا معي. فوتي امي فوتي، مايا مانا هون. بس استاذ انا موعوده بالشغل، مو انت قلت لي انه في مكان شاغر؟ مزبوط، بس انت تاخرت كثير واكيد ما رح ننطرك كل هالوقت. هو صار معي ظرف طارئ ما قدرت اجي. كان فيك تحكينا او تخبرينا انه بدك تتاخر يومين ثلاثة. طب ما في شي وظيفة ثانية؟ صدقيني هلا ما في، بس اذا بتحبي فيك تخلي رقمك وبس يصير فيه بنرجع بنحكي. Okay. موطي راسك لانك مالك قدران تطلع فيني، ما هيك؟ شيء طبيعي، لانه يلي عملته بيوطي الراس ما بيرفعه. حاسس بالعار؟ خجلان من حالك؟ ليكون حاسس بالذل، بس اكيد ذلك ما بيشبه ذل سوسن وهي عم تنشحط من صالة العرس قدام عيون كل العالم يلي كانوا عم يقولوا ليش عريسة تركها بليلة العرس؟ أكيد عملت لها شي عملة. ولا ذلك بيشبه ذلي لما أختي قلعتني من المستشفى وما قبلت تطلع بوشي لأنه جوزها حالف عليها يمين طلاق ما تحكيني. إيه؟ لك ولا ذلك بيشبه ذل أخوك لما هجم عليه أخو الست يلي هربت معها وضربه قدام عيون كل موظفينه وجيرانه. ولا ذلك بيشبه ذله كمان لما تهجم عليه جوز خالتك وسبه وبهدله قدام الكل. واخر طب الكل اجا مين سرق لنا وحرق لنا المكتب ورجعنا على الحديدة. بس هذا كلكم والذل يلي خلى سوسن تخبي وشها المشوه بسببك كوم تاني. بتعرف شو يعني كوم تاني؟ بتعرف لما وحدة بتخبي وشها المشوه؟ انت بتعرف هذا الشيء؟ بتعرفه؟ لك بتعرفه؟ بوس ايدك بكفي، بوس ايدك بكفي يا ابني، بوس ايدك بكفي. ليش هيك عملت يا امي؟ ليش؟ ليش؟ سامحيني سامحيني، بوس ايدك. ليش عملت هيك يا امي؟ لك انا نشفت دموعي لحتى رجعت من غربتك، نشفت دموعي. لك انت كنت اقرب الناس الي، بكري رفيقي، وكنت احن علي من البنت يلي الله ما طعمني اياها. انا ما صدقت امتى رجعت، قام اجا مين خطفك من حضني يا بنيي. ليش امي؟ وكرمال مين؟ قل لي كرمال مين؟ والله مو بايدي يا امي، مو بايدي. قلبي قلبي يا امي، قلبي غصبا عني. قلبك؟ شفت قلبك لوين أخذنا؟ أخذنا على الجحيم. سوسن عم تلاحقني، عم تخنقني، عم شوفها بكل مناماتي، ما عم بقدر نام يا أمي، والله العظيم ما عم بقدر نام. عم تشوفها بمناماتك؟ يا الله رحمك وبيحبك يلي ما خلاك تشوفها بالحقيقة. ليش هيك عملت لك أمي؟ ليش؟ لك أنا نشفت دموعي عليك لحتى رجعت من غربتك.